صباح الخير. اليوم الاثنين 27 تموز 2026. اليوم راح نروح اني وماما نجيب شوية اغراض لل baby. تعرفون نهاية موسم يسوون تخفيضات، فتعلمت من امي دائما انه نروح بنهاية الموسم نجيب هدوم next year، يعني نشتري اغراض صيفية للسنة اللخ، اخذها بالتخفيضات فيصير سعرها معقول اكثر، بما انه هسه الدنيا بال inflammation، لا، inflammation التهاب شنو، بما انه هسه الدنيا جتي الوالدة. يلا يلا جيت، يلا خلينا نروح. وصلنا Family Mall هسه، اي مكاني المفضل كيكو. ان شاء الله يجي يوم يصير عندنا Sephora. اوه، جيبون مسوي تخفيضات هنا، احسن اشياء ملابس بيتية من جيبر. والله ايكرو همنا نفس الشي، همنا بضاعته تخبل تخبل. اريد اروح اشوف ال suits ماله، الترهم صيفيات اكثر، خصوصا الواحد اللي عنده babies تصير بداعة. لا، مو كل يوم اكو عنده اشياء، ادري ادري، بس اكو عنده قطنيات. شوفي هسه هذا همات. هذا لايلون، ايه هذا لايلون. اوكي. كان لك عند منو شريته؟ بس اوكي، خلينا نشوفه. Elastane، polyester، viscose، يا الله، ما بي اي شيء قطن. والله الموضوع يحزن. ال linen كلش مفيد للصيف. أنا أعرف ال linen. ماما، هذا زين، ما شفت بيها هاي الورقة اللي نقرا بيها. هي أنها اوكي، لقيتها 100%. ماما قطن. اشوف سعره يا جماعة، لو that's why it's expensive. هذا 100% قطن، عندي شيء غالي. أمي طلعتني، يلا خانم يلا، تقول أهم شيء براين مسوي تخفيضات. هذا المحل نار نار. ايش قد حلوين، شوفوا هذولا الجوا عافية مال الناس يروح الكلية، يجنن. My favorite place. اجي الصبح للمول يكون شنو يعني، يكون فارغ او احسه بس الي. Oh my gosh. بس ما وينها هناك، عايفتني وتقول لي اهم شي براين، راح تركض ورا نفسها، يصير هيك. بنات، English Home مسوي تخفيضات 50%، عافية. ماما عندها عروض عطور مركزة فتريد تخففها، فسألت هاي البنية اللي توقف بال booth، قالت لها تخففي لي اياها؟ قالت لها اي جيبيها اخففها. يابا بشكد؟ 45,000. يعني هذا السعر طبيعي معقول انه حتى اني اخفف عطر تاخذ 45,000، وحتى لو حسبنا سعر الزجاجة اللي راح يتخفف بيها، ما معقولة يعني ندفع 45,000. كتبوا لنا عافية إذا هذا الشيء طبيعي أو لا. شوفوا يا جماعة، English Home مسوين تخفيضات تجنن. كل شوية تعوفني وتروح. هسه هاي شلون راح مش اوصلها السي. بنات، our favorite place، مكاننا المفضل على الإطلاق. عارفة ليش يشوفوها صعبة؟ أي رجال يريد يكسب ود أو قلب أو يصالح بنيته ترى سهلة، هيانها الإجابة سهلة والله. شوفوا ما أحلى هاي الإجابات، شوفوا هاي الإجابات سهلة ومتوفرة قدامكم. أي شي نازك، أي شي بسيط يجيب قلب وراس وعين البنية. الحليم تكفيه الإشارة. ماما يلا ماما يلا يلا روح على ألسي. يا جماعة هذا ال diamond، أنا عشقي الأشياء ال vintage. هيجي شي vintage، هيجي بسيط جدا. هسه نروح ال LC. طبعا راح يمر بالطريق شنو؟ ADR، العشق، هذا العشق طبعا، حبيب القلب مانجو. يا جماعة، أني دائما من أقول أريد أشتري قطعة، حتى لو غالية، بس تدوم، والله تدوم عن تجربة. يعني بدل ما اشتري بنطلون جينز مثلا من LC، لا، بنطلون الجينز مالي يجي من مانجو. ليش؟ لان يدوم، وشكد ما ينغسل تبقى ال quality ما بي. المهم DKNY حلوة ال quality مالته. عندي منه شحاطة اموت عليها، ماكو لبسة البس عليها هاي الشحاطة ما تصير يعني غير شكل. هذا ال outfit check اليوم. شي يقنع الوالدة هسه انه تجي حتى نروح LC؟ شي يقنع الوالدة؟ جاي تتعارك، خل اشرد. تعالوا نشوف الاصباغ. تدرون صار لي هواي من مشترية الصبغ. قبل ما يصير عندي براين كنت كل ما اجي هنا اشتري صبغ. اريد هيجي عبالك الوان صيفية. بس هاي القسم افضل من هذاك. هذا يعني ما ادري، الصبغ يقعد غير شكل بالايد. وين وصلنا؟ خلي يخفف لك اياها ب 5000. ب5. شوفوا هاي الجماعة يقولون ب5 التخفيض. من عندي مبلغ كبير. يلا ماما. قال شلون؟ يلا هو ماما، 5000. لقيتي ب5000. شويه يحطوا لك كحل. وحلوة هاي التنورة، حلوة هاي التنورة 7 8، حلم الطفولة. كنت قد ما اريد اشتري تنورة 7 8 ما كانت تقعد علي، لانه كان جسمي كلش صغير مال babies، مع انه والله العظيم انا كان يعني عمري كبير، بس يقولون هاي للكبر بيها فائدة. ان شاء الله يا رب نستفاد من هذا الشيء. انحرمنا واحنا صغار، خلي نتمتع واحنا كبار. خلينا نشوف LC. ماما لازم من ننشغل. ماما جريني ماما، اني رايحة على غير اشياء. oh my God، عشقي عشقي هاي الفساتين. يلا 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 محل. الصيفية، عشقي هاي الفساتين. ماما جريني، لا راح اروح اشتري، اخذت بعد ما اقدر. امي عافتني وراحت. oh my gosh، oh my gosh، oh my gosh. ماما لا تنسين جيجي، جيجي جبنا لها من هذا الفستان. اوي فدوة. لا لحظة لحظة، أنا ليش بقسم البنات؟ اوي شوفوا الألوان، شوفوا الموديلات، ما أقدر أني أتقشمر بسهولة. يلا، وين هدوم الولادات؟ ماما شوفي هذا الأزرق والوردي، عافية. هاي جيجي شلون تطلع بيه؟ لا لا لحظة، شوفوا اكو هذا واكو هذا. لا عافية، الله يساعد اللي عندها بنات. ماما اني اروح الولد ولا ما لحق والله. كلها بناتي هون. اي بناتي، هاي هنا بنات. وقفوا، وين الشباب؟ حاطيهم بالزاوية، هم زين منطيهم مكان. نشوف هذا العمر 8 4، 8 14، هذا ما يفيدنا، احنا مو هنا، نمشي على الأعمار، هاي فوق الأعمار. هي هي بدنا نتقرب شوي شوي. اشتريت له من هذا البراين. باعي هذا الشورت، احس هذا يفيده، احس هذا كلش صحيح الشورت هذا. مو يعطي vibe السبعينات؟ كان دائما يلبسون مقلم هيجي. شوفي ناخذ هذا 3 4، لا احنا نريد شنو 2 3، طويل كلش. هي هي يتغطى ركبه. هي لا انا ما يفيده. اثنين ماما، 2 3، يعني مال عمر اكبر من عمره. زين هسه نريد هدوم. تعال ابتسام، هاي هدوم ما طلع، احنا ما نريد هدوم ما طلع. يا هو هذول كلهم يحتاج لهم اوتي. تعالي احنا نبدل لك، هذا ولد نحتاج مو راحة راحة، ما نتعب بالاوتي، مو صحيح بنات؟ والله انا ما اشتري هاي الاشياء بكثرة، يعني اخذت له قميص واحد هيك كافي. شوفوا هذه، لقيت هذا اثنين ثلاثة مال ميكي. هذا حلو افنان. شوف هذا البنطلون. منه. ها. اشتريت جنس بلاستيك لان حبيبي كل ما ناخذ له واحد بيدق ما يطلع كلش كبير عليه، واضطر احط له لو حبل لو حزام. يا جماعة احنا هسه خلصنا، اخذت قطع السنت اللوخ، وهسه اجينا نشوف ناخذ لنا فد نجربه. بوريك سبانخ، جبنة الفيتا، اعتقد راح اجرب لو بطاطا لو جبنة الفيتا. هاي شكلها كلش لذيذ على 4000. Okay، العفو، يا هي الناس تفضلها اكثر الفيتا لو البطاطا؟ يلا انطيني لعد وحدة فيتا. قلت له يسخن لي على مود نجربها. صرنا ندخل سريع شوية؟ لا لا لا. ماما خلينا ندخل بالله عليكي. مامي ما تقبل ندخل. نمشي براين، امشي براين. يابا شو تسوي؟ الأولوية للأول. احنا في ال bye bye. وبعدين همزين اقتنعت ناخذ فطيرة، ما كانت تقبل. همزين اقتنعتي ست بسومة. شكرا دس خوش. يلا خلينا نشوف. بعد الباقي، يا نسيت الباقي. كريمة كريمة مو بإيدي. شكرا. ايه أجرب، شكرا. يلا أهل الكرم طبعا. خلي نروح ناكل لنا شغلة قبل ما ابتسام تلعب لعبها. صباح الخير بنات، يلا نشوف شنو جبنا البارحة من المول. طبعا شوفتكم اني القطع صحيح، بس صار اكو تغييرات. سوينا تغيير بالموديلات. جبت اول شي هذا الحذاء بابو البراين، قياسه كان 23، بس هو ما ادري اذا راح يرضى يقتنع بيه بصراحة انه يلبسه، ما ادري ليش، بس هو كلش حلو. شنو جبنا بعد؟ جبت هذا الشورت والتيشيرت. هذا التيشيرت جبت له، وجبت له هذا ويا شورت. هو ماله يجي set، تخبلت على هذا. جبت له هذا شوي كشخة كشوخي. شوف الألوان. وجبت له هذا الشورت. جبت له suit آخر، هذا اللون أنا كلش أحبه على براين، هذا النيلي على أزرق، كلش يقعد عليه حلو، ويجي وياه هذا ال body. شوفوا والله هو monster. جبنا هذا التيشيرت يجنن، يخبل يخبل. شوفوا اجيبه شوية كبير عليه لان احنا صيفنا كلش حار، فحتى لا تكون الملابس ضيقة عليه. جبت له هذا الجينز الشورت هو يصير. ليش جبت هذا؟ انا قبل فترة شوفتكم اشتريت له بنطلون وكان قميص shirt، بس لان دقمه كلش كبير عليه وما اقدر اصغره الا اخلي له حزام، والحزام يضايق، فجبت له هذا يكون لاستيك عليه حتى لا يزعجه ويقعد حلو عليه. واشتريت له همينه فانيلات، اخذتها من سنة 2 الى 3 سنوات. هاي السنة اللخ ان شاء الله. هاي اول وحدة. تجنن. وهذه ثاني وحدة. Oh my gosh. جبت هاي الشموع كانوا مسوين عليها تخفيضات، فحبيت اخذها الي للغرفة. كان سعرها ب8750، مسوين عليها تخفيضات ب2750. بس طبعا ابني سوى unboxing قبلي، كانت مغلفة هي. بس شوفوا لي اياها، احسها candies، تجنن، kitty kitty kitty.